اشتركوا في القناة سبت ذكرى ميثاق العمل الوطني واستذكرت سموها بكل الفخر والاعتزاز تلك الايام المجيدة التي اضاءت ضروبا من التقدم والازدهار والرفع بقيادة جلالته الحكيمة وانطلقت جموع البحرينيين المخلصين الشرفاء رجالا ونساء في رحلة عمل وجد واجتهاد وعطى لا زالت تتوالى عاما بعد عام اكدت صاحبة السمو في هذه المناسبة العزيزة على قلوب الجميع على تجديد الولاء والاخلاص في تنفيذ رؤى جلالة الملك المعظم مستنهمين حرص جلالته على ان يكون للمرأة البحرينية حضورا بارزا وفاعلا في مسيرة البناء الوطني تبرزها الارقام والاحصائيات وترصدها التقارير الدولية كأحد الشواهد الرئيسة على هذه الحقبة التاريخية الهمة التي ستظل خالدة في تاريخ البحرين المجيد معاهدة سموها جلالة الملك المعظم أن يبقى المجلس الأعلى المرأة المؤسسة الوطنية الأمين على ترجمة تطلعات جلالته في تنمية دور المرأة ودمج احتياجاتها في مختلف مسارات العمل والتنمية الوطنية تأكيدا وتفعيلا لما جاء في النصوص الدستورية لتواصل العطاء بجوار أخيها الرجل في مختلف ميادين العمل وتسهم في بناء المستقبل الذي نتطلع عليه جميعا في هذا الوطن العزيز وقد بعث حضرة صاحب الجلالة الملك المعظم أيضه الله برقية شكر جوابية إلى صاحبة السمو الملكي قرينة جلالة الملك المعظم رئيسة المجلس الأعلى المرأة عرب جلالته فيها عن الفخر والاعتزاز بتهاني سموها الكريم بمناسبة الاحتفال بذكرى مثاق العمل الوطني الذي تضمن المبادئ والقيم والثوابت الراسخة التي أجمع عليها شعب البحرين الوفي ولا تزال وبعد مرور 23 عاما نهجا وطنيا شاملا وراسخا يغذي مختلف مسارات العمل الوطني ممهدا للمسيرة الوطنية المباركة التي دشنها مشروع جلالته الإصلاحي الحضاري الذي ما يزال ملهما لمزيد من التطوير والإنجاز في مختلف المجلات ويحقق المزيد من الإنجازات التي أسهمت في تقدم مملكة البحرين ونماء شعبها وتعزيز مفهوم المشاركة الوطنية مستذكرا جلالته بهذه المناسبة العزيزة الدور البارز والملهم للمرأة البحرينية وحضورها البارز والفاعل سواء في لجنة إعداد الميثاق أو في تفعيل المبادئ التي تم إقرارها وكان من أهم ثمارها الطيبة حصول المرأة على حقوقها السياسية الكاملة والعديد من المكتسبات التي فتحت أمامها آفاق المشاركة الوطنية الواسعة مشيدا جلالته بالدور المثمر والفاعل الذي تطلع به صاحبة السمو على رأس المجلس الأعلى للمرأة في تعزيز منزلة المرأة ومكانتها ودورها على كافة الأصعدة سائلا جلالته الله تعالى أن يحفظ سموها عزا وذخرا ترجمة نانسي قنقر